السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم برنامج شرح على هذا البرنامج يشبه انستا، احسن مونتاج للفيديوهات، يعني كل مرة استخدمه. اول شي تطبون على سوق بلاي، تمام، متجر، تفوتون على البحث، تكتبون هاي الكلمة، تمام. ها هو البرنامج، برنامج تصميم الفيديوهات. تخرجون، هذا هو، تحملوا، انا محمله. تضغطون هنا، هاي زائد الفيديوهات، يعني تحط فيديوهات اللي تريدها. هذا الفيديو مثلا، مثال مثلا هذا الفيديو، ها هو هنا، هذا الشغل كل شي بيه. هاي الموسيقى تقدرون من هنا تسجلون صوتكم، مؤثرات، هاي تسجلون صوتكم، هاي تضغطون عليه يطلع لكم عداد، أنا استخدمها. هاي المؤثرات هذني كلهن تقدر تحطها هنا، اشكال اكو كثير كثير، ما اقدر اعمل مدة الفيديو. كل هذا الصوت يعني والله احسن مونتاج هذا تقريبا، يمكن كله بلاش، ماكو شي بفلوس هنا. شوف هذا هو الفيديو، تقدر تقصره، وهي موسيقى، كل شي اكو هنا. هذا كل انتو تستكشفون على راحتكم، انا راح اطلع لكم الاشياء المهمة. هاي الملصقات تقدرون تحطونها، تدوسون على التفاصيل، يقدر يحط لكم تشويش نفس ما حطيت انا ببداية الفيديو، هاي تشويش. وهنا تقدرون تعلون مال التشويش كثير، كبروها عادي كلش، هاي تكثر التشويش وتقلل، شوف هاي اكثر شي، وانواع التشويش اكو. تمام، شوف الفرق. هنا تقدرون تكتبون نص بكيفكم، يعني والله خوش مونتاج هذا. هنا ملصقات، تقدرون تروحون على المعرض وتحطون ملصقات من عندكم، يعني تدوسون على هاي الزائد وتحطون ملصقات من المعرض، تقدرون تحجون وتحطون اي صورة تريدونها، تريدون تخلوها تروح تختفي مدة الصورة. هاي الخلفيات، تقدر تصغر الصورة من هنا وتخلي وراها ألوان. بعدين هذا هيك تكبر وتصغر. هاي أحلى شي تقريبا يمكن. شوف كل هذول، هاي بس تنتظر ينزل السريع ويصير. شوف كل هذول اكو، على كيفكم شو تريدون تسوون سوون. هاي التجميد، تقدر تجمد من البداية، مثلا يطلع واحد يحكي تجمدون عليه كيفكم، وما ياخذ من وقت الفيديو ابد. التجميد يطلع وقت بوحده، هو الفيديو يمشي عادي. تمام يا حبايب، وين اكو اشكال، فلتر، تقسيم، هاي تقسم، هاي تشيل منها، انتو تستكشفون على كيفكم، بس والله انصحكم بهذا. تمام، كل هذول اكو، كل واحد بيه 4 خيارات، كثير خيارات بيه، بس هاليوم من اني استكشفت كل شي بيه. دوسون هنا حفظ، اذا تريدون تحفظون الفيديو دوسون حفظ، انتظروني احملكم اعلان. تمام، هذا الاعلان، دوس تخطي، وهنا يحمل عندكم الفيديو، يروح على المعرض. هذا انتو بكيفكم، ما تريدون تنشروا على منصة تيك توك، يوتيوب، كيفكم. طبعا نزلت اني فيديو، انا لسه ما اريد، نزلت فيديو البارحة بس شركة يوتيوب ما خلوه ينزل، يقولون ما اعرف ليش ضربوا باند. وبس يا حبايب، ان شاء الله استفادتوا وقت معلومات، تنسونا باللايك والاشتراك.